باعي لي هنا. بوسه بوسه المتابعين، قولي I love you، سوي bye. ها، طوبة، اي صحيح، وهذا دبدوب، اي دوب عمري حبيبتي. وين هذا؟ هذا كيك، ايه. وينه هذا؟ شنو هذا؟ مو تعرفيه؟ شنو هذا اللي تاكلينه؟ كب كب. يلا قولي لهم bye. هنا، باوعي هنا ماما. يلا راح اروح انا، راح اطلع. لا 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 لا. دا تشوفون هاي الشامة؟ هاي نقطة الضعف والقوة. هلا، مساء الخير والعافية والسعادة للفخامة. عنوان أحمد صلاح الشامي للألماس. يعني هاي الأشياء تفتح النفس. شوفوا، لا ظل عندي ورم بحاجبي ولا بقى عندي زراق ولا وجع راس. شوفوا لي أحلى من هيك خاتم، يعني فعلا كلش ثقيل ويترس الإيد ويخبل، من أحمد صلاح الشامي. ياي على القطع مالتهم تجنن، ويا هاي القلادة مالته بعد أحلى. يعني هاي موضوع مو عادي، يراد لكم تغطية بنات. فد يوم أروح وأسوي لكم تغطية كاملة عن مجوهرات أحمد صلاح الشامي اللي مكانهم بالمنصور، ياخذون العقل بصراحة، وياها كل تفاصيلها وياها كل الأشياءات مالتها. شوفوا فخامة الألماس مالهم، يعيط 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 من بعيد، يخبلون. أغرمت بي يا بنات، علي بألف عافية، كلش حبيته، أغرمت بي حرفيا، لأنه هذا ستايلي، أحب هيجي أني، يجنن. وأكيد أكو شغلات بعد أحلى. خلي يصير حاجبي زين، وإن شاء الله نتوفق بالزرع ونروح أني وياكم كيكاتي وأسوي لكم أحلى تغطية منك، وراح تشوفون بعد قطع أفخم. عاشت الأيادي، أحلى diamond. شوفوا، thank you، يجنن. نهاركم سعيد وعافيات شهودة.